لو لم يكن من الشعب لما كان الشعب ظهيره وسنده. ولو لم يكن قد شرب من دجلة والفرات لما ارتوى غيرة وحمية. إنه جيش العراق، جيش الإخلاص والوفاء. فها هو في ساحات الوغى يدافع عن الشعب والوطن. وها هو بين الشعب يوفر لهم الأجواء الأمنية الملائمة لإحياء مناسباتهم المتنوعة بكل أمن وسلام. فهذه الرجال ينابيع الوفاء بها، أخلاصها ألقا للمجد عبوانا. جيش العراق.